كيف كانت الحياة في الماضي على زمنكم؟ يعني كيف كنتوا عايشين من ناحية البيوت والشراء، وكيف كنتوا تقضون حياتكم؟ مال سعف وشي مال يص، مال يص مال حصى ويص مال بنايات زين، والناس عايشين فيها. وإذا بعد يعني يشترون أغراضهم يشترون من السوق، تجاشين ترى يشترون يغسلون ثيابهم يغسلون من خريجه قوي هذا، يعني ثلاثة يسمونه بير، في كل بيت بير يغسلون منه وعيان، يغسلون منه الثياب، يعني من هذا يستعملون هذا البير. زي والتجارة والسوق الأسواق كانوا يعني نفس الحين ولا غير؟ في اختلاف؟ اختلف الحين، كل سوق شو كبره ومدري شو وهذا يعني مسوى غير محلات ومدري شو. أول سوق يعني تراه مثل غرفة عندك ومحطين فيها الأغراض ويبيعونها، وحد منهم بعد مال سعاف مال نخيل حاطين أغراضهم ويبيعون فيها. ومحل يعني واسع بين دكاكين، هذا عاد يجيبون فيه على الهجن على البوش، يجيبون الحشيش والحطب والصخر والفحم، الحين يسمونه صخام، قبل يعني يقولون فحم، وهناك ينزلونه والناس تشتري من هناك عاد. تقصدين يعني مكان واسع وفاضي الناس يبيعون هناك؟ هي العرصة يسمونها العرصة، والناس تشتري من هناك عايشين هكذا ليش بعد قاعد. زين، قلتين إن بتقولي لنا قصة أختك، كيف كان زواج أختك؟ خبرينا كيف كان الزواج. بيخطبون يعني عزمهم يبغون بيخطبون بنت، سارة طرشوا حرمة أول شيء عند هذا الناس اللي عندهم البنت، وطالعت وسارة خبرت أهل المعرس، قالت لهم أن البنية زينة وحلوة وزفتة وزينة. ردوا مرة ثانية عاد سارة وياها، سارة الخطابة وهم وياها، واخطبوا البنت من هلا، وافقوا ترى هلا، وتم عاد الخطبة تمت الخطبة وجهزوا عشان العرس. وكيف جهزتوها وكيف كانت التجهيزات، تجهيزات العرس؟ وأكيد كان يعني غير عن كيف إحنا الحين يعني تجهيزات. إلا كذا مساير الصالون مساير ما أدري وين، لا العروس هذه يخبونه خباء ما تطلع من الغرفة مدة أسبوع، يفركونه بهذا يسمونه نيل يفركونه، ويوم نهار ما عاد ليلة العرس سبحوها، ومن قبل بعد محنينة وهي مخباية سبحوها وعدلوها، ويوم تطلع تبرق أن عندها الصفار هذه مصفرين إياه بالنيل والهاكل بيضة حلوة. واصبحوا عرست عاد في الليل دفوها ترى على المعرس، وعرست أصبحت الصبح طلعوها بعد عنه. كيف كان العرس وشو أحلى يعني قبل ولا الحين؟ العرس القديم ولا العرس الجديد؟ العرس سابقنا والأحسن من الحين، أحلى عن الحين شو حطوا في الصالة في هذا الفندق ولا في صالة الأفراح، وعزموا الناس هناك ساروا وكلوا وغنوا وطلعوا. ولا أول 3 أيام، هذا 3 أيام الغني والفقير، هذا 3 أيام كل دق وغنى وافراح ورقص وهاي العروس ذهب ماله يحطون يضربون يعني الحوش خيمة، ويجيبون ثيابه كل يعزمون الحريم ويراونهم، هذا وقاية وهذا ثوب وهذا كندورة ويعددون عليهم وهذا الذهب ويطالعون. والظهر غدوهم سوي ذابحين لهم ذبايح وغدوهم، وصار يوم يعدي بعد العصر جو الناس اللي يدقون الطبل ويرزفون، وهاو الحريم بعدين جمعن بعد عند ام العروس بعد يسووا بعد وياها يسولفون وياها ويشتغلون وياها ينفعونها يساعدونها في العرس. نصيحة توجهينها لأحفادك وأحفاد أحفادك والجيل الحاضر والجيل القادم؟
نصيحة يقدرون يستفيدون منها في حياتهم؟ النصيحة يا أبو، يوم تبون نصيحة الحين اهتموا بدراستكم وبعماركم وعشان تنفعون تخدمون بلادكم. درسوا وكملوا دراساتكم عشان تخدمون بلادكم. والحين انتوا عندكم الحياة سهلة، مبشرات أول صعبة، الحين كل شيء سهل عندكم وكل شيء الحمد لله موفر لكم وكل شيء تحصلون عليه إذا بغيتوا بشكل يعني أول مساكين بعد. لكن مهما هاتوا عيشتهم بعدها حلوة دنياهم. مبشرات الحين صعبة الحين للهم والغم على الناس يعيشون. So Miss Suad talked about how life was different in the past and nowadays, and how lifestyles has changed in many things, even the way of living and marriage. She also thinks that life was good in the past, although nowadays it's easier in everything, and everything is developed and many things became easier. But still the old life was better in terms of the society and relations. I think she thinks that is better because, as mentioned in the book in chapter 19, elder people's old thoughts sticks in their minds, so they will always think that their life in the past is better than now, even if it was harder.